حبيت نشكر كل واحد او يسقسي على الصالح، راهو يدعي للصالح. كل يوم تسقسوا عليه، تتلاقوني برا تسقسيو على حالته. وكي نقولوا الشعب الجزائري كاع راهو يسلم عليك، والشعب الجزائري كاع راهو يدعي لك بالخير، الدمعة تسيح من عينه. حبيت نشكر كل واحد وقف مع الصالح، كل واحد وقف مع عائلتي من البعيد ولا من القريب. ومستحيل ننساو خير رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون اللي وقف معنا وقفة تاع رجال. ونطلب منكم تدعوا لهذا الإنسان الشجاع اللي رافد فوق ظهره جبال ألم هموم. حبيتكم تدعوا العائلة تاعي اللي راهي تعيش ظروف صعبة بالبزاف، وحبيتكم تدعوا للأم تاعي اللي وقفت معاه واللي تسهر معاه ليالي بلا نعاس بلا رقاد، تعب كبير وما يحس الجمرة غير اللي كواتو. ونطلب منكم تدعوا لي ربي ان شاء الله يقدرني على هاد المسؤولية اللي ما بين ليلة ونهار لقيت روحي مسؤول على هاد العائلة، على محبوب الجزائريين وعلى هاد الأم الشجاعة. حنا رانا ثلاثة والشعب الجزائري أربعة، وتحيا الجزائر.